السلام عليكم. اليوم جبنا لكم عفسه قديمة وجديدة عند les plombiers جدد. نعم والله تخدم ال PVC. كيفاش t'emboîter ال PVC؟ راك تشوف العفسة هذه خويا، هذه عفسه تاع PVC. شوف كيفاش تخدم هكذا. هاو ال coude كيف يطلع، شوف كيما تحب انت يا خو هكذا. هاي كاع نزيدو نعاودو لكم وحده باش تشوف بعينك. تساعد في الخدمة fort PVC 50 ولا 40 هايلة، والكميه محدودة. شوف خويا العزيز هكذا، وافتح كيما تحب. راك شوف شحال تفتح هنايا هكذا، ما يعيكش. 5 دقائق ما دير ال coude، ما تعيا ما تكسر راسك خويا. نحي منا عاود دير منا، ويتنحى ساهل في ال PVC ما يتنحاش. وهاي العفسة شاكش تخدم، سموها pince dégorgeur تاع ال PVC emboîteur.